سلام تقني حبلي كوراتن فتواتن تخطاتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلموده نساع سحرنا يوم حصارتن وانا نزلنا يمزينات حزنا لكم مسئنا لنا ننسانا يمكتال لكم نعدم فلما عند نتاتهم نبقم كنبل عبي تقرأي اوبريشن كم استجمر استقالت انتخون بتستجمر اوبريشن دما بركز زبولو عمرار حاب بوليتيكا غازيت انياتاتن نتفت محابراو ميديا يأسرو كم زلو تقاليز الله زرزر حابريتا كهلونا يوم ودبه وردو تقرأي حقاو أفلطو كابي بورد مرسا إثيوبيا كم زيتوحابو تقاليزو زرزر حبريتا كهلونا يوم كابي كتما شرندا سلاسة بستقبره هندبتاو تفتش بركز زبولم حبرات سبك قولو زخولو تقبارات كم زيترخبو كفلة تخايلو زرزر حبريتا كهلونا يوم كابي زوبا معراب تقريز تسمع حادا غنيا من كسقاس ملكت حبريتا ون بسفحو عبي ساعتنا بخم كنابلينا لايك كومنت شير سبسكرايب مقبار يتزنقعو ببزلهمو سانا يسقني تكور لنا مئة سنة مدقا مشيشا أقحو عبا قوتصر بمعال كوغد كمز قبره بوليس كتماشران دا سلاسة فليتو بوليس كتماشران دا سلاسة مئة سنة مدقا مشيشا أقحو 4 جيركان زيت مسل ماين بعد نقر زيت حوصو معرن عبا قوتصر دحر معال كوغد كمز قبره حلافي متصراي قبن اتا ختما وانا ساجن كبروم قرماي قليسولو مستوم زيتو قدو أقحو تشيشان كالوت بعدات نقرات متأسارا لوم تبحيلهم زيتترطورو سباتون عبا قوتصر كم زوعلو وانا ساجن كبروم عرد يملو عبا من محدار اتا ختما بعال مويا عقاب حق زخونو ايتا تسفاي سلاشم اتوم زيتو قدو عقحو شيشا بعد نقر زيت حوصم زيت مسل ماين معرن مسنا براي حبرة سبنا بمتحبار كم زيت تحازو عرد يملو كيلا قوصصر طعنا كتما شرن داسلاسه ايتر اسم مبراحتو بوغنم زيتوغدو زي حقاو نغرات بدرجه حجر زيتخلكلو اب لعل طعنا دق سبات دما كبيد غدات زبصح مخانم ابت زنبر مدرخ ابريهم يوم زي حقاو عدنا معدن صعبيناتون بتكرة ترأيهم محبرات بحقاو منقدي بمسرح نابي ربحة حزب تكراي كوعلو كم سقبعة تقليسهم زيز تقليسه عبي وردع تحتي عديابو عبي عدنا ورق زي توافرو محبرات مسد عبي عم حدرتم سادتا مريد محدرة كوميشن حربينيان سمويا عبيان عبي زي ترخبلو لو محا مستحدار كلتاش عن سرشومنتن عم بتمرتم باعك وزاد زراقز عبي زي توخاب سلطان عيوم عدنا معدن زملكتون زي ملكتون توديبم بحدقنيا كيميكال ولدو تقراي بزبرش درجة زي حقاوي عصر رحاب بمسرحهم كما كلل منقستين عدنا ورقه تطويلو منبارو زقلصو وانا عم حداري وردا تحتي عاديابو اي تقبر هيوت كيدوم كلن محابرات ورقه زي تفقده حدقنيا كيميكال عبه سبن انسسان زبصحو قدعات ترديوم كابه زي حقاوي عدنا وزيوم داقمه نابسرحو زعات ولو مدلاو كقبر اتحساسيبو منلو عبه معقبات حق معدنن صريت عدنا زيتو خابو قصعت مسرت يغيرم عبه حدشت اواجاتن ممرحتاتن عدنا معدن املكيتم سلطنا زحابو حلفي اطاقما محدرا مريتن معدنن وردا تحتي عاديابو ايت تقليد كحساي كم زبروم عدنا ورقه داقم سرح نمجمر حد سند بمكابه توديبن زلوا محبرات زملكتومن زي ملكتومن مفلاي كم زدلي دقيسوم اللوم ابي سرحتي معدن زتطناخره مريحنت عارفو زي تفقد كيميكال كيطقما بحيل اعمام متغبر تلموصم كم زسرح اللون ايتا تخلتي كحساي وسخوم قليسوم اللوم توم محبرات بوغنم كاب حدقنيا كيميكال وصا تطقمم بتزقربلهم اواجن ممرحن تخطيلهم نمسرح زقبون زي قبون قلطفو تصاريو سرحهم نمجمر دلوات مخانم قليسوم اللوم بوليتيكا ودبه ولدو تقراي كاب حقراوي بورد مرسا إثيوبيا نمولو أفريطو زرليو سرح بمكوان لومي حموش تحدار كلتا شهر 10 شمانتن عامة مرات بعاق وزات راقز حقاو أفريطو كم زرخبه تقليسو كاب بوليتيكا ودب سمرتنا تسيروم نايب علو ودبه زي فترة بوليتيكا ودب ولدو تقراي عابة تقراي فلما مسراتاي قوبايو قدمي حيدا سومنان دحر مكيادم ببورد مرسا إثيوبيا حقاو أفريطو زرخبلو مسكر ورقات وحيب ويوم بوليتيكا ودبه ولدو تقراي حقاوي أفلطو كابي بورد مرسا إثيوبيا مفلاتو دما أبزع متسي عبد سكايد بهيرو مرسا إثيوبيا تساتفاي كم زخون زرقاقز انتخون عبد تقراي تقبالنت نمركاب زخلو بايتان مفتار دما أتنخيرو كم زسرح قليسلوم
ኣብ ዞባ ምዕራብ ትግራይ ወተሃደራዊ ስልጠና ተጠናኺሩ ቀፂሉ ብንበዓል ኮሎኔል ደመቀ ዘውዴ ዝምራሕ ሰብዕ ተከዘ ብዝብል ስያመ ዝፍለጥ ሓይሊ ሓድሽ ወተሃደራዊ ሓይሊ ናይ ምጥንኻር መደብ ብምሓዝ ስልጠና ከም ዝጀመረ ዕላው ገይሩሎ ከም ዝፍለጥ ሰብዕ ተከዘ ብምባል ናይ ባዕሉ ምሕደራ ተኺሉ ዝርከብ ብኮሎኔል ደመቀ ዘውዴ ዝምራሕ ሓይሊ ኣብ ትሕቲ ምሕደራ ክልል ኣምሓራ ብምዃን ንዞባ ምዕራብ ትግራይ እንዳማሓደረ ከም ዝርከብ ዝፍለጥ እዩ ምሕደራ ዞባ ምዕራብ ትግራይ ከጠናኽረሉ ዝኽእል ወተሃደራዊ ዓቕሚ ንምድልዳል ድማ ሰብዕ ተከዘ ብዝብል ስያመ ብመንግስቲ ኢትዮጵያ እኹል ድጋፍ ብዘለዎ መንገዲ ወተሃደራዊ ስልጠናታት ክህብ ፀንሐ እንትኸውን ሕዚ እውን ሓይሊ ሰብኡ ንምጥንኻር ዝኽእል ተወሳኺ ወተሃደራዊ ስልጠና የካየድ ከም ዘሎ እዩ ዝተገለጸ ኣብቲ ናይ ሎም መዓልቲ ዝተጀመረ ወተሃደራዊ ስልጠና ዝተረኸበ ኣምስተኛ መካናይዝድ ክፍለ ጦር ኣዛዚ ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ ዝኾነ ኮሎኔል መልካሙ በየነ ዳግም ህዝቢ ወልቃይት ካሊእ ግፍዒ ከይበጽሖ ወተሃደራዊ ዓቕሙ ክዳልውን ክጥንክርን ከም ዝግባእ ዝገለጸ እንትኸውን እዚ ድማ ብወገን ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ ኣድላይ ዝተባሃለ ድጋፍ ከም ዝግበረሉ ክጠቅስ ተራእዩሉ እዚ ድማ መንግስቲ ኢትዮጵያ ነቲ ሓይሊ ኣብ ምጥንኻር እኹል ድጋፍ ይገብር ከም ዘሎ ዘመላኽት ምዃኑ ተገሊጹ ይብሉ ፍልፍላት እዚ ድማ ስምምዕነት ፕሪቶሪያ መሊኡ ንኸይትግበር ካሊእ ከቢድ ዕንቅፋት ዝፈጥር ጉዳይ ከም ዝኾነ ብዙሓት እንዳጠቐሱ ይርከቡ ኣብ ትግራይ ፖለቲከኛታት ሓዊሱ ጋዜጠኛታት ዝርከብዎም ብርክት ዝበሉ ኣካላት ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ኣትው ከም ዘለዉ ተገሊጹ ብፍላይ ድማ ኣብ ልዕሊ መራሕቲ ትግራይ ኮነ ኣዘዝቲ ሰራዊት ምክልኻል ትግራይ ተደጋጋሚ ፀለመ ያካይዱ ነይሮም ዝተባሃሉ ፖለቲከኛታት ኮኑ ነጠፍቲ ማሕበራዊ ሚድያን ጋዜጠኛታት ዝርከብዎም ኣካላት ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ይኣትው ከም ዘለዉ እዩ ዝተገለጸ ነዚ ጉዳይ ኣመልኪቱ ስፍሕ ዝበለ መብርሂ ሒዙ ዝወፀ ኣብ ኣውሮፓ መደበሩ ዝገበረ ተሓላቒ ሰብኣዊ መሰል ኣብ ትግራይ ሕጋዊ ብዘይኮነ መንገዲ ሰላማዊ ፖለቲካዊ ቃልሲ የካይዱ ዝነበሩ ኣካላት ኣብ ትሕቲ ቁፅፅር ይኣትውሎ ክብል ክሲ ኣቕሪቡ እዩ ቅድም ክብል ፖለቲካዊ ውድብ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ኣብ ልዕሊ ሰራዊት ትግራይ ኣብ ልዕሊ መራሕቲ ትግራይን ኣዘዝቲ ሰራዊት ትግራይ ብተደጋጋሚ ዝቐርብ ዘሎ ካብ ሓቂ ዝረሓቐ ፀለመታት ካብ ዝነልዓሊ ኣይክንዕገስን ኢና ዝብል ትርር ዝበለ ቅዋም ምዝርግሑ ዝዝከር እዩ ነዚ ስዒቡ በርከት ዝበሉ ኣካላት ኣብ ዝሕዚ እዋን ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ከም ዝኣተዉ እቲ ትካል ዝኸሰሰ እንትኸውን እዚ ድማ ፈፂሙ ጌጋዩ ክብል ክወቅስ ተራእዩሉ እቶም ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ኣትውለው ክብል ንዝገለፆም ፖለቲከኛታት ኮኑ ጋዜጠኛታት ወይ ከዓ ነጠፍቲ ማሕበራዊ ሚድያ መነመን ምዃኖም ኣስማት ክጠቅስ ዘይተረኣየ እቲ ትካል ጉዳይ ንዘቕረቦ ክሲ ስዒቡ ብወገን ትግራይ እውን ዝተዋሃበ ምላሽ የለን ኣብ ትግራይ ድሕርቲ ኣብ ፕሪቶሪያ ዝተበፅሐ ናይ ሰላም ስምምዕነት ዝተፈጠረ ከቢድ ፖለቲካዊ ቅልውላው ስዒቡ ፖለቲካ ትግራይ ኣብ ክልተ ካብ ምኽፋል ሓሊፉ ልሂቃን ነጠፍቲ ማሕበራዊ ሚድያ ጋዜጠኛታትን ፖለቲከኛታትን ኣብ ክልተ ተኸፊሎም እቲ ሓደ ነቲ ሓደ ከውድቐለይ ይኽእል እዩ ዝብሎ ሰፊሕ ናይ ፕሮፓጋንዳ ወፍሪ ከካይዱ ፀኒሖም እዮም ኣብዚ ሰፊሕ ናይ ፕሮፓጋንዳ ወፍሪ ድማ ብሄራዊ ረብሓ ህዝቢ ትግራይ ከቃልሕ ዝኽእል ፈፂሞም ካብ ሓቂ ዝረሓቑ ፀለመታት ክካየዱ ዝፀንሑ እንትኾኑ ኣብዚ ጉዳይ ውድብ ህወሓት ትዕግስቲ የብለይን ስጉምቲ ክወስድ እየ ክብል መጠንቀቕታ መሰል መልእኽቲ ክሕልፍ ናይ ቀረባ እዋን ተዘክሮ እዩ